ده ايه بقى موضوع الغنى ده؟ بحبه، بس كنت نسيت انا بحب ايه زمان وسمعت كلام اهلي، بس قررت ارجع اعمل اللي بحبه تاني دلوقتي. ومبسوط جدا. انت بقى الراجل اللي صورك ده كنت تعرفيه اصلا؟ معرفوش. امال ليه قفشتي عليه قوي كده؟ انت تحب حد يصورك وانت مش واخد بالك؟ لا، انا مش كامله النجار. ومالها بقى كامله النجار؟ يعني مشهوره حلوه جدا، يعني صورك يعني في كل حته. ايوه، بس ده مش معناه ان انا بحب اتصور طول الوقت. يعني ساعات ببقى عايزه ابقى على راحتي، احس بخصوصيه، احسش ان حد مراقبني كده طول الوقت، فاهم؟ عندك حق. وانت بقى على طول عامل فيها دكتور كده وتقعد تحلل الناس والمواقف وبودي لانجوج الحاجات دي. لا بالعكس، انا دلوقتي مش بعمل كده خالص. امال بتعمل ايه؟ انا عايز اعرفك، يعني لما شفتك يوم الانترفيو حسيت كده دي حاجه ما بتحصلش بصراحه.